نعم يا اخي فرصه اخرى لي. محاولات انت لماذا لا تحاول؟ وين؟ جيبها واحد كرسي كمان. طبوخ. بسم الله الرحمن الرحيم. وهكذا بدأنا مرة أخرى الجولة الثانية. يلا يا شباب. ما شاء الله بطلها. يلا حرك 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 يا ابو حرك. يلا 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 يا شباب. يلا يا شباب اجري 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 اجري. بسم الله الرحمن الرحيم. بس يلا يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. والآن بدأ الشباب يعني نشاط قوي جدا جدا مع دخول اللاعب الجديد الذي نزل من السودان قبل قليل. يلا ابدأوا. يلا يا شباب اجري. والله ما شاء الله الشباب هؤلاء إن شاء الله هكذا سيجري. الجري مستمر ما شاء الله. وسيأتي الدور للجلوس وبعد اجلس اجلس. انتبه إلى كلماتي يا أخي. وسيأتي الدور الكبير للجلوس. يلا خلاص جيب هذا الكرسي خلاص. طلع برا. الله الظاهر. يلا يلا تعبتم. بسم الله. يلا يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. وهكذا بدأنا مع بعض اللاعبين الذين نزلوا من أستراليا ومن أمريكا ومن بريطانيا قبل قليل. وهكذا يجرون ونقول لهم ماذا اجري ولا اجلس. ماذا نقول؟ وأقول في الأخير يطلع. وأقول هكذا امشي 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 امشي. مشي سريع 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 جدا. يلا جيبوا كرسي واحد. والآن خانساب يشجع من خانساب. يلا امشي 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 بسرعة بسرعة بسرعة. والظاهر اللاعبون قد تعبوا وأنا نظرا لتعبهم نقول لهم اجري. ما قلت اجلس. اسمع لازم تسمع كلامي. ومرة أخرى بدأ هذا الشوط الغريب العجيب وفيه بعض الغرباء نزلوا. لا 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 يلا اجري بسرعة يا دب. بسرعة. يلا يا شباب هكذا نقول لهم بسبب لكي ياخذوا الراحة. واجري اجري اجري تتبرع. فإنهم لا يجلسون بل يأخذون الكراسي. يا شيخ إنهم يجتهدون أن يأخذوا الكراسي ولا يجلسون. نعم. الأخذ الكراسي هذا خطأ. يلا بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم. وهكذا نقول لهم بعد توفيق الله عز وجل اجلس. هات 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 هات. لازم يغمضون عينيهم لأنهم يشوفون الكراسي ويجلسون. شيل واحد كرسي يب. بسم الله. يلا جيب واحد كمان. غمضوا عيني. عند أحد شوف حساب. أعطني المال. لا لا تشوف. شايفني؟ أنا وين؟ دور كبير الظاهر ما شاء الله. انت يا دب ممكن تشوفني هنا. كانوا يزادون كده ولا قل مولانا. يمكن أنا من الممكن أرى الكرسي. هذا اللي هذا أي أحسن فيه الرؤية. اي نعم هذه الرؤية الصادقة. ما في عند أحد غيره؟ ما شاء الله
الله خيرات كثير. هذه كله سنأخذ البيت، كل ما هذه الأشياء سنأخذ بيتي. أعطوني هدية. يلا يا شيخ عبد الودود ساعدني. مولانا عند مولانا إسماعيل هو لأنه أمين والأمة. شوف كأنه صديقك ها؟ حركاتك عارف أنا. الدنيا مظلومة بالله. مظلوم. شوف تدور حول هذا المكان من هنا لا هذا وهنا حوله. يلا يا يلا اجري امشي امشي امشي. ماذا علينا يا شيخ؟ أنا بهذا الكرسي؟ أنا بهذا الكرسي؟ لا ما تبحث الكرسي. اجلس على الكرسي. أين الكرسي؟ طيب شوف مرة واحدة شوفوا وين الكرسي. شفته تدور حول هذا. شوف يلا بسم الله. يلا يا موتيه امشي. اجلس. ليس مستعدا. عمي أخي أنا مستعد. الحكم الثالث ولا الرابع؟ الحكم الرابع. والله تستاهل خلاص بعد هذا التعب. بارك الله فيك يا عمر. ممتاز. طيب بمن هذا من دين؟ طيب شد الحبل.